السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا المتابعين قناة بيت الطيور. طبعا موضوعنا اليوم عن طائر الباجي أو طيور الحب. معروف هذا الطائر في جميع البلدان في سهلة الإنتاج، وتتكاثر الباجي في جميع المواسم، يعني ما عنده موسم محدد بالإنتاج، يعني في جميع حتى الصيف الشتاء عادي يعني تنتج بمجرد توفر لهم أجواء وغذاء جيدة. تضع الأنثى الباجي في أول إنتاج إلها، يعني أول بطن 5 بيضات، ويزداد إلى 10 أو 11 في بطن الثاني والثالث إن شاء الله بإذن تعالى. تتراوح عمر الباجي في الطبيعة بين 4 إلى 6 سنوات، أما في منازل أو مزارع الإنتاج تصل عمرها إلى 6-8 سنوات. ودرجة الحرارة الملائمة للطائر الباجي تصل بين 25 إلى 30 درجة